تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا، أيا كان دينك، أيا كان جنسك، أيا كان جنسيتك، وأهلا بيك معنا في هذه الرحلة المستمرة مع روائع يوم القيامة. احنا بقينا خلاص في أواخر شهر رمضان، ولكن البرنامج مستمر بإذن الله، وإن شاء الله في عمل كتير. 19 شيء عملي مش هخلص البرنامج قبل ما اقولهم لك بإذن الله عشان تستفيد ويبقى البرنامج حاجة مهمة في حياتك ترجع لها كل شوية، وبإذن الرحمن يساعدك في هذه القيامة الرائعة. القيامة، احنا قرينا سورة القيامة كلها، عايزك زي ما قلت لك تبص لها من منظور دلوقتي. يعني فإذا قرأناه فاتبع قرآنه لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. ودي كانت من أول الآيات اللي نورت في ذهني، يا رب أنا هتبع، أنا ما عدتش هبغبغ، أنا ما لقيتش أي أمر ديني واحد في كتابك بيقول لنا اقعدوا اقروا. الأمر بالاتباع مش إنك تقرأ. عشان كده في آية قرآنية خطيرة جدا بتقول اتلو ما أوحي إليك من كتاب ربك. وللأسف معظم الناس بيفسروها قعدة التلاوة بقى، والتلاوة والبغبغة والغنى والغناء بالقرآن اللي سموها التلاوة، ولكن بألفاظ القرآن اتلو من التلو يعني الاتباع، أو إنك تكون التالي. معناها إيه؟ في آية في القرآن بتقول والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها، يعني مشي وراها. فالقرآن في الأول وأنا التالي، فأتلو القرآن معناها على طول، بمجرد ما الآيات أفهمها وأدركها أتلوها على طول، يبقى التالي إن أنا بنفذها وأطبقها في حياتي. فاللي بيعمل كده بيرتقي، بيعمل الصلاة بقوة، يتصل بالله ويبدأ يرتقي ويعلى. الناس التانية بقى وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق. عارف معناها إيه؟ معناها بالبلدي كده أنا متكلبش مش عارف أعمل إيه، الشمس والقمر اتجمعوا والدنيا باظت وأنا متكلبش. وظن أنه الفراق، أنا فكرت إن خلاص شكلها كده الدنيا باظت وكل حاجة انتهت. والتفت الساق بالساق، شوف الكارثة بقى، فلا صدق ولا صلى. يعني لما الدنيا اتطربقت والتفت الساق بالساق وعندك جمع الشمس والقمر ما فقتش برضو، لسه عمال تجري، او حد نيمك وقال لك ربنا بيبتليك يعني بيحبك، خليك متدهول على عينك، انت حر. فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى. معايا؟ وراح لأهله تاني يعني، ورجع تاني ولا كان في حاجة، خلاص انا الدنيا مطربقة والدنيا بايظة، ربنا يستر عليه. عشان كده في ناس، وركز معايا كويس قوي، في ناس كتير الى ربها ناظرة. دول انا قلت لك من الاول اللي هيعمل القيامة وهيبدأ يسعى هيبقى هو ده من اللي الى ربهم ناظرين، او هينظر الى الله. يعني ايه؟ نظروا على طول على الدوام لله، فاوتوماتيك هو في قيامة يوم بعد يوم، ودايما نظروا الى الله، فعمال يرتقي وبيعلى. اللي الدنيا بتلخبط عليه والدنيا بتقوم عليه ولا تقعد بيبقى مرعوب ويظن أن تفعل بها فاقرة، مش عارف ايه اللي هيحصل، ربنا يستر، الدنيا مطربقة معاه والدنيا بايظة معاه. وبالتالي عايزك تاني تعيد قراءة سورة القيامة من منظورها الحالي الوعي الطاقي، مش بالمنظور المادي، وهتفهم ازاي تقوم ان شاء الله. بس في أسئلة بدأت تطرق في ذهني في التوقيت ده. تعالى نبص، هو ايه اللي بيقوم طالما هي قيام ويقوم؟ تعال نبص كده. لقيت ان في الساعة تقوم، الحساب يقوم، يوم يقوم الأشهاد، يوم يقوم الروح. بالمناسبة عايز اقول لك معلومة خطيرة جدا، الروح من أمر الله وهو من عالم الأمر، وكل ما في عالم الأمر مفرد مذكر لا يجمع ولا يثنى ولا يؤنث. هعيد تاني، الروح من عالم الأمر وكل ما في عالم الأمر مفرد مذكر لا يجمع ولا يثنى ولا يؤنث. القرآن من عالم الأمر، وبالتالي ما ينفعش أقول القرائين
ولا القرآنان ولا القرآن جت أو أنزلت؟ القرآن من عالم الأمر مفرد مذكر. عالم الأمر يعطي ولا يأخذ، المذكر في القرآن معناها يعطي ولا يأخذ. وبالتالي الروح من أمر الله، وبالتالي الفعل المنطقي اللي بيجي معاه يوم يقوم الروح. وبالتالي أي نص جاي لك في الأرواح جمعت، الأرواح تلاقت، والجمع وأرواح ومثنى والروح طلعت، تعرف إنه كذب بعيد عن المنهج اللي ربنا وضعه في الكتاب. لقيت تاني كمان يوم يقوم الناس لرب العالمين. ثانية واحدة، يوم يقوم الحساب ويوم تقوم الساعة. يعني ايه بقى تقوم الساعة ويقوم الحساب؟ انا عايزك بقى تفهم عملية القيام انها عملية متدرجة متسلسلة للأعلى وللتقويم دايما. وبالتالي لو قعدت نظرتك للكتاب هتفاجأ ان كل كلمات قامت الساعة سلبية. يعني ايه الكلام ده؟ عارف اللي دخل الجنة وقال ايه؟ لولا إذ دخلت، صاحبه بينصحه بيقول له لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، فهو قام قايل ايه؟ قام قايل لئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا ما أظن الساعة قائمة. ده كان رأيه، قال كده وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها. يعني كان راجل مؤمن اهو، يعني ممكن يبقى واحد زينا بالظبط، وكان راجل فاهم ان هرجع لربي تاني، وفاهم ان لما ارجع لربي هلاقي تاني. هو كان مكذب بالساعة. ايه؟ ايوه، خليني اقول لك بقى بدقة لان قعدت وقت طويل لغاية ما اكتشفت موضوع الساعة ده. بس بص معايا كده على هذه الايات نقراها مع بعض، هنعمل عملية الترتيل. ايه؟ ايوه، عارف لما يتقالك كده رتل من السيارات؟ فانت عشان تبدأ تفهم كتاب ربك مهم تحط الآيات اللي فيها نفس الكلمة في شكل رتل قصاد بعض عشان تفهم المعنى الأقرب لمراد الله. يلا نبص كده مع بعض. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. قل أرأيتكم إن أتاكم عذاب الله أو أتتكم الساعة أغير الله تدعون إن كنتم صادقين؟ وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. وكذلك أعثرنا عليهم، دي في سورة الكهف، ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. الساعة عذاب. ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم. بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا. ويوم تقوم الساعة يومئذ يتفرقون. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. خلي بالك، أكثر الناس دلوقتي عارفين
ان في يوم في الاخر وهيقابلوا ربنا فيه. فهل ده معناه بقى ان هم مؤمنين بالساعة الحقيقية؟ ركز معايا بالله عليك، انا بتكلم عن المنظور الدنيوي، وبأكد هذا لا ينفي المنظور اللي في الاخر. الساعة ببساطة لما تكون مشغل برنامج كمبيوتر، في برنامج بتضغط دبل كليك تك تك تلاقيه فتح على طول، وفي برنامج تاني تضغط عليه يقعد تك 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 لغاية ما يفتح، وفي برنامج تالت بيطول شوية لغاية لما يفتح. فساعة كل واحد فيهم مختلفة. يعني ايه الكلام ده؟ يعني كل نهي نهى الإله عنه له ساعة، الساعة مخفية، هتفضل تعمله والساعة مخفية لغاية لما الساعة تقع. لو وقعت نهارك اسود. معايا؟ فربنا نهى عن الغيبة ونهى عن النميمة وليها ساعة، نهى عن أكل أموال الناس بالباطل وليها ساعة، نهى عن الظلم وليه ساعة. والساعات كلها مخفية، والناس ماشيين في الحياة، وكل شوية يبعت لك عذاب، يبعت لك أشياء لعلك تفوق. ما فقتش هتقع الساعة، ولما تقع الساعة الدنيا بتتلخبط. وفي الغالب مع الساعة دي مفيش رجعة، لكن مع العذاب في رجعة. ارجع بقى كده وبص على الناس اللي كانوا أغنياء جدا ومش متخيل ان ممكن الساعة تحصل، وجه في يوم من الأيام خسر كل فلوسه. فمن علامات الساعة انها لما تيجي ما ترجعش تاني. عشان كده الساعة بتظهر الآن في أمراض مستعصية، الساعة بتظهر الآن في قطع لليد أو عمى أو عذاب. جت خلاص، أنذرك الله من بدري، بعت لك إشارات، بعت لك عذاب، بعت لك ألم. لسه ما فقتش هتجيلك الساعة، والساعة مستخبية ولا تأتي إلا بغتة. فاللي مكذب بيها بيعيش الألم وبيعيش العذاب وبيعيش السعير. عشان كده مهم لو عايز تقوم ترجع لكتاب ربك وتبدأ تبحث وتشوف العقوبات، لأن كل عقوبة لها ساعة، وتشوف النواهي اللي ربنا نهى عنها في الكتاب، لأن كل نهي ليه ساعة، لغاية لما تكتمل أشراط هذه الساعة تك تقع بغتة تك. ولما تقع تحس ان ايه ده جت بسرعة، ده انا ما عشتش الا يوما او بعض يوم. معقولة كده فجأة كله راح، كله اتدمر، رزقي كله راح، ده انا ما صحيتش استمتع بيه، ده انا كل حاجة طارت فجأة، كله جه كده. تحس ان كده العمر عدى بيك والدنيا ضاعت. وبالتالي اعرفها كده، الله بيبعت اشياء وبيرسل اشياء، والعذاب يسلكه عذابا صعدا، بيبدأ يتصاعد ويتصاعد ويتصاعد. لو ما فقتش هتجيلك الساعة، فإياك أن تكذب بيها. تخيل بقى دلوقتي وانت بتسمع كلامي هتبقى عايز جري تجري لكتاب ربك، وجري تبدأ تطبق عشان تجني الثمار، لأنك عارف ان لكل نهي من نواهي الكتاب ساعة. فأنا مش عايز تأتيني هذه الساعة، أنا كده أطبق الخشية، أنا أخشى الساعة. لو انت بتخشى الساعة هتعيش النعيم وهتنطلق في الحياة، تقوم كل يوم قيامة أعلى وأعلى، وهتدرك روائعها اللي إن شاء الله هنتكلم عنها الحلقة الجاية. آخر حاجة هختم بيها إن ربنا سبحانه وتعالى لو ركزت كده هتلاقي قام قيامة مستقيم. الله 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 الله. وقيم، قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا. عشان كده حتى علم النفس بيقول ان الانسان لازم يكون محدد القيم بتاعته وعارف هو بيتحرك ازاي، لانه كل ما يحدد القيم كل يوم يمشي في هذه القيم بيقوم درجة عن اليوم اللي قبليه. وكل ما قمت في قيمك كل ما اكتشفت شغفك، وبالتالي دخلت الجنة حرفيا. عشان كده بقول ان الشغف في الحياة هو اول بوابات دخول جنة الدنيا. لا يمكن حد ياخده إلا لما يكون بيقوم وبيعمل أفعال القيام.
كل ما قمت أعلى كل ما استحقيت تعيش الجنة في الأرض. يلا أغمض العينين، نفس عميق، وبوعي اقرأ هذه الآية تاني بمنظور جديد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أراك الحلقة الجاية إن شاء الله.